Est-ce que حسيتي باللي نهارك يتعاود نفسه كل يوم، بصح لحظة واحدة صغيرة تقدر تغير؟ صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. يوم عادي بصح ماهوش عادي. هنايا حليت الطاقه، راح نبدا روتيني تاع التزرزيق والتنظيف. كما راكم تشوفوا هنايا حليت الطاقة باش يدخل لي هذاك الضوء، تدخل هذيك، يتبدل الهواء يعني، ويدخل هكا تتبدل هذاك الجو تاع الدار. هنا كنت déjà بديت نمسح في الغبرة وكل شيء، مسحت الكنابيات، مسحت هنا. كي وصلت للطابله صدقوني طاح لي عليها ال vase، شوفوا كيفاش تكسر لي هذاك ال carreau، تدمرت في لحظه. كنت حنحبس ومن بعد قلت خلي نكمل سيدي، معليش هيا معليش، جات في هذه وما جاتش في حاجة اخلاف. هنا كملت مسحتها عادي ودرت روحي ما شفتهاش، صراحة درت روحي ما شفتش هذيك اللحظه. من بعد ما كملت هنا الغبرة وكل شيء، جبت سطل تاع الماء هكا وكبيتو في هذيك الدنيا ولا صبيتو في هذيك الدنيا. صدقوني كي نعوم هكا الدنيا نحس بواحد الاحساس، surtout كي وانا نحب، ما نحبش نلبس هكا claquettes في رجلي، ولا نحب هكا نسيقها وانايا هكا بالحفا باش هذاك الماء يمس لي رجليا، وما على باليش نحس بواحد الاحساس كي يمس لي الماء رجليا. هنا ساعات نحس باللي كلش روتيني، نفس الحكاية نفس النهار يتعاود كل مرة. نوض فيه الصباح نحاول هكا نبدا هكا روتيني بهدوء، نحس بس روحي ما على باليش اني نبدا قبل ما ينوضوا الولاد يديروا الضجيج تاعهم هذاك تاع العادة عليا. ما نكذبش، مرات بين الضجيج تاع الولاد، طالباتهم، دوامه، بزاف، صدقوني ما نحس باللي كل يوم فيه حاجة جديدة. على باليش نخرج من بعد ما يضحكوا على حاجة نقول معليش، ايا وليت نضحك معاهم. صدقوني هذه هي، كانوا نهار اللي حاجة بزاف تافهة وليت نضحك معاهم، نسيت كلش، ضحكت معاهم، حسيت براحة غريبة اني ما حبيت والو. ايا قلت خالي مادام روتين خفيف برك وهذا ما كان، كيما خلينا نضحك معاهم وخلاص، ما كناش ساعات والله السعادة ولا الفرحة. هذاك هو روتين يومي، صغيرة بزاف لحظات ما تتعاودش، malgré تكون صغيرة mais ما تتعوضش. وفي بعض الاحيان كي نكون وحدي نخمم بزاف، نقول est-ce que هذا هو روتيني ولا حياتي كامل ولات؟ مرات هكا كلمة صغيرة حلوة من عند ولادي، مرات تحضينه هكا صغيرة مسيح، كل مرة كيف، مرات لحظة هكا نكون فيها مع فنجان تاع القهوة. بصح كي نتفكر باللي حتى التعب هذا كل مرة هو جزء من الراحة ولا الهدوء اللي يجي بعد هذاك الضجيج. مثلا نوضو الصباح نديرو الروتين تاعنا عادي، نكونوا غلبانين، بصح من بعد كي نكملوا هذاك الروتين وكل شيء ونخشوا نجيو نقعدوا في هذيك الدنيا نظيفة ولا، صدقوني نرتاح، نقول نبقى هكا نقعد وحدي ونقول الحمد لله على الاقل راني عايشه، ما يتبدلش، نحس راني نربي بزاف، راني يعني نكبر في ولادي، نعلم فيهم وراني نكبر معاهم. لو هي اللي تتبدل. لكم فيديوهات اكيد طبعا تساعدكم تعيشوا يومكم بطريقة افضل. حتى اللحظات على خير وتهلاو في روحكم، وما فيها معنى. ومع السلامة. هذه هي، هنا راني كملت الروتين وخلصت. في الاخر تاع النهار كي نشوف هكا ولادي راقدين، surtout كي نشوف وجوههم وهما راقدين، نحس باللي كل التعب يستاهل. ماشي كل يوم يكون ساهل، بصح كل يوم فيه بركة. وفي الاخير نقول لنفسي ماشي لازم يكون اليوم كامل مثالي، بصح يكفي انه نحسو بالسكينة في الاخير. وهذا هو الروتين تاعي تاع نهار اليوم. اذا عجبتكم القصة وحسيتوا باللي حتى في الايام العادية تقدروا تلقاو لحظات صغيرة هكا تفرحكم، ديروا لي like واشتركوا في القناة باش توصلكم كل الفيديوهات الجديدة اللي نحطها على قناتي.